Два субъекта точками на радаре. Он и она, патроны к бою, души, фары. Пара грифов секретно без званий и регалий. Все реалии, лишь вымысел двух биографий. Два профиля профи и страсть как порох гильзы. Бравада чувств под прицелом снайперской линзы. Плевать на принципы, запреты оппонентов. Одна любовь, одна игра, две легенды. День и ночь, две роли против всех и двое. Связи профи, он до конца за ней. Стирая след истории, скрываясь от огонь. Правильным паролем на двоих зеленый свет. بروفيسور، ممكن أحكي معك 5 دقايق؟ بروفيسور حضرتك بتتذكر منيح شو شغلتي هون؟ ما فهمت شو؟ متذكر أنا شو شغلتي؟ متذكر أكيد. أنت بتكون عميل فدرالي والمسؤول عن سلامتي الشخصية، هيك يفترض. طلعت متذكر. أمنك وسلامتك مسؤوليتي أنا، بالإضافة للاختبارات اللي عم تعملها. يعني ما عم خربط صح؟ ما عم تخربط. ممتاز. قبل كم سنة حضرتك اجيت وطلبت مساعدتنا وساعدناك، وقبل ما يصير هذا المخبر اللي تحت أمرك كان عندك مخبر غيره، بدون أمن وبدون حماية خاصة وبدوني أنا كمان، وهذا الأصعب. ووقتها كان شغلك عم ينسرق، بتتذكر؟ ايه أكيد طبعا ما رح أنسى. بس ممكن أفهم ليش هذا الحديث عم يتكرر كتير؟ يعني أنا ما نسيت مثلا، بس الحديث عم ينعاد. امبارح أعلنت إنك خلصت شغلك لحالك ومستعد تعلن النتائج. نعم. ألف مبروك. شكرا. نحن كلياتنا بنعرف إنه هذا الدواء اللي عم تعمله رح يكون بمثابة ثورة عظيمة بعالم الطب، وبصراحة منهنيك على هذا الإنجاز العظيم، لأنه لهلأ ما حدا قدر يوصل لعلاج نهائي لمرض السرطان. غيرك حاولوا كتير، بس أنت الوحيد اللي قدر. إبرة واحدة والدواء تبعك رح يتغلب على المرض. في ناس كتير حاولت إنه تسرق لك شغلك، لا تسترزق منه. يمكن بتذكر أنك كنت جاي تحكي معي بشغلة مو هيك؟ بروفيسور، بدي أحكي معك عن أمن ابتكاراتك وسلامتك الشخصية، ولأنك نهيت شغلك ومو بس أنا اللي عرفت بهالحكي، فهاد بيعني شي واحد، إنه الصيد بلش من هلأ.
لا بقتلك المنشفة مثل المسدس اللي بإيدك، اثنيناتهم أحلى من بعض. شو عم تعمل هون؟ أول شي مرحبا. مرحبا. ثانياً اجيت أعطيك المفاتيح تبعك. بدون ما تنبهني حتى؟ لازم تكوني جاهزة للمفاجآت. أسلوبك هو نفسه. لأنه المعلم بيضل معلم. تدريبك زفت مثل البنات. عيدوا التدريب وخليها بتماس كامل لتحس بكل شيء. حاضر. مو سيئة، يمكن يطلع منا شيء ويمكن لا. تعملي لي قهوة؟ قهوة ومحادثة لطيفة بيناتنا. تحكي مع رفيقك القديم، بعدين بتقولي لي عندك شغل وبتعتذري مني وأنا بروح. صار لي ما شفتك 3 سنين. شكلك مشتاق لقهوتي على ما يبدو. يمكن مشتاق لك كلك. قهوتك ما في حليب ولا سكر، فيك ما تشرب. انت ما بتتغيري كالعادة. قهوة سيئة وخدمة أسوأ. وحلاوتك والبنت العنيدة. المهم هالشي بعده نفسه. ويليام، فيني أعرف شو يلي جابك؟ اشتقت لك. اعملي حسابك انك رسبتي بشكل كامل وتام. أو نجحت، هيك بتوقع، وبجدارة. إذا أخذنا بعين الاعتبار إنه المسدس يلي عندي ملقن بشكل كامل ويلي عندك فاضي. كذاب ويليام. أبداً. لو كنت صادق ما كنت اختفيت وقتها فجأة. تركتني فكر ليش؟ معقول أنا غلطت بشي؟ بس بتعرف إلا ما الواحد يتخطى، وهادي اللي عملته. تخطيتك. خفت منك. شلون يعني؟ كنت عرفان انك رح تصيري بهالأهمية. بعرف شلون دربتك، صنعتك لتكوني أنا. لما الواحد بيحب حاله بيكون اختبار صعب، مالي قده.
أما الحب فهو تجربة صعبة للناس يلي مثلنا. مشان هيك بعدت. لو أنا ما عملت هيك فعلى الأغلب أنت كنتي عملتي. رد. شكل رفيقتك قلقانة. يمكن كان معك حق أنا. زيارتي فكرة غبية، بس كنت قريب وما قدرت ما أمر. بعد ساعتين طيارتي. شكراً على القهوة. أستاذ هذا الحكي ماله مقبول. شلون يعني ممنوع أقدم؟ رح تقبله داني. هذا امتحان بيحدد تخرجك، وإذا قدمته فرح ترسب. طيب عندي اقتراح، خليني انتقل على الفحص وبعدين مشكلتي إذا بقدم ولا لا. ما رح تنجح. وإذا نجحت؟ أستاذ مكسيم روقنا، لا تعقد الأمور إلا إذا بتحب المشاكل. حابب أحكي مع أهلك لشوف إذا عندهم فكرة شو وضعك بالرياضيات. مشغولين ما بيفضوا. لدرجة الاستهتار بحياة ابنهم الدراسية؟ ما بحب ضايقهم بقصصي. بدي شوفهم. انت ليش عم تكبر الشغلة؟ شو بدك فهمني؟ هي عم بحكي معك مثل العالم والناس. ليك إذا ما بتخليني أقدم هذا الفحص رح أتواصل مع أهلك وشوفهم عن قريب. نصيحة لا تقرب على أهلي. مش الحال. خليك واقف قدامي مشان تسمع. يلا فيليب، علوح. عنا موضوع جديد اليوم، الفقاريات. حدا عنده أي أفكار بهذا الخصوص؟ متأكدين؟ طيب، لكن ما في حدا ناجح بهذا الصف. رسوب الكل. افتحوا الكتب على صفحة الفقاريات. راجع بعد دقيقتين لنكمل الدرس. خير، صار شي اليوم لأنه عندي درس جديد وأنا لازم لحق بلش فيه. بدي منك دقيقتين. اسمعيني منيح. أنا مو ضد القوانين، والطلاب لازم ينضبطوا، بس 12 طالب يرسبوا ولا حدا ناجح فيهم. معقول؟ ما في علامة تامة هيك كتير؟ فهماني علي؟ هن دراستهم سيئة، أنا شو فيني أعمل؟ كبداية تذكري إنه الطالب إذا دراسته سيئة فهذا بيعني إنه الأستاذ هو يلي تدريسه سيء. تدريسي سيء؟ يبدو نحن ملتقيين بنفس النقطة. أنا قلت له نفس الكلام اللي قلت لك يعني. لأني عملت دراسة منيحة على هذا الولد. لازم يدرس أكتر من هيك، خصوصاً إنه عنده إمكانيات بس ما بده يدرس. تماماً هي الفكرة. أكيد جاهز التقي فيك بأي وقت، وأنت كمان.
هالشي لمصلحتك. عملت غلطة كبيرة مكسيمي، صدقني رح نتواجه. كتير كبيرة غلطتك. أنا مو ناوي أتخانق معك ولا مع غيرك، مع إنه النتائج كتير واضحة. وين المشكلة بين الشغل وعلاقاتك ضمن فريق العمل؟ شو قصدك، قليلي. إني ما بعمل علاقات غرامية بالشغل؟ كتير طبيعي الموضوع. وين المشكلة يعني آنا؟ فرضاً إذا زميلك بالشغل عم يعزمك على العشاء وحضرتك خطر لك تطلعي معه، في جريمة آنا؟ صحيح أنت ما بدك تشتغلي عنا بالمدرسة؟ بدي، أكيد. فرحتيني كتير. آنا أرجوكي وثقي فيني، صلحي أمورك. أسبوع 7 أيام معك، أسبوع واحد. وتذكري صديقتي آنا، نحن بدنا متفوقين، مو حي الله، بدي متفوقين. فيليب ارجع لمحلك. الدرس الجديد لغيناه، حنعيد مذاكرة الدرس اللي قبله. ما معنا دفتر المادة. اكتبوا على تليفوناتكم، على الكمبيوترات، أكيد كل هالشغلات بتضل معكم. إذا ما قدمتوا المذاكرة منيح ما بتتخيلوا شو رح ساوي فيكم. نعم. هيك الواحد بيرد؟ عادي، المهم مضغوطة كتير، حاسة حالي رح اختنق. نلتقي؟ نهاري سيء، نهاري أسوأ. راسي عم يغلي. حالياً ما برتاح إلا إذا ضربت على الشرشال بضربة واحدة. أنا إذا ما خلصت من هذا الضغط ممكن انفجر. بتفق معك بكل كلمة. تقاتل؟ بخف التقل. فوراً جاهز. رح اعتبره علاج نفسي. هو هيك. يلا يلا أنا. حبيت صح؟ حبيت ومستمتع. يلا كملي. في شي مرة إجا على بالي إنك تضربي ولد صغير؟ دائما بيخطر لي أعمل هيك. بدك تشدي إيدك أكتر. شو مطول على الأرض؟ منيحة أنتي؟ بتحبي تضربي الأولاد لكان؟ أوقات حاسة إنه عندي رغبة مجنونة إني أحرق الكون. اسمع، مو بكرة عطلة؟ إيه المفروض؟ تروح على بطرسبرغ؟ بكرة؟ ليش شو خطر لك؟ ولا شي، رايحة أتحمم. حاجة بحلق بجسمي، شايفتك.
الو، مستعجلة؟ وأنا وين لازم كون؟ شو هالحكي؟ صباح الخير، كيفك؟ صباح النور. آسفة ما لحق الضب. هاي مو زيارة رسمية، وبعتقد انك فهمان منيح انه ما لازم تحكي لحدا انه انا اجيت لهون. كأنه صاير شي. ايه، مزعوجة كتير، وحاسس انك رح تنزعجي مثلي. انت شفتي ويليام قبل بيوم؟ شفته. وبعد كل هالسنين؟ عملت جريمة إذا شفته برأيك؟ يمكن هو كان جاي ليحكي لك شي. شرب قهوته وراح بطريقه. بس هيك؟ أنت عم تحقق معي كأنك؟ يا ترى ليش لهلا التقيتي بالشخص اللي كسر لك قلبك من سنين؟ مو هاد سبب زيارتك اليوم. بتعرفي شو كان عم يعمل آخر فترة وشو مستلم؟ ما صار مناسبة أسأل. كان مسؤول عن سلامة عالم سري واختراعاته بمختبر سري ببطرسبورغ. شو لازم أفهم من هذا الكلام؟ الحدث صار بسان بطرسبورغ اليوم 6 الصبح. ما حدا فيهم نفد؟ ماتوا كلياتهم؟ ويليام؟ الحريق كان ضخم قبل شوي لطفوه. الأمر إليك أنا. عرفتوا مين هي؟ لا. أنا ما رح تجي؟ شو صاير معها؟ أنت إمت آخر مرة شفتها؟ امبارح المساء. حسيتها مثل عادتها، كان في شي غريب. اسمع، مو بكرة عطلة؟ ايه المفروض؟ تروح على بطرسبورغ؟ كله كان كتير طبيعي ومثل العادة. كتير منيح. والبصمات؟ هي بصمات، كله بالحريق طار بالهواء. بس الخبراء تبعنا عم يعملوا أقصى جهدهم. تمام؟ ولا يهمك. تمام. عرفتي هلأ ليش أنا هون؟ صاير شي مع أنا؟ لو تعرف مرتي قديش بشرب معكم قهوة. شو صاير؟ على طول بتنق علي وقف قهوة والعب رياضة. هي صار لها فترة مبلشة رياضة. لهيك بدنا نروح سوا.
بس هيك تفرج، بدي رأيك. هي البنت عملت شي كتير كبير، تغلبت على جهاز أمني كامل، تغلبت على كل أنظمة الحماية، قتلت وأخذت الشي اللي إجت مشانه يلي هو غالي، غالي لدرجة ما فيك تتخيلها. أنا متأكد إنه صار في تسريب، في حدا فات على المركز، حدا بيعرف الكود السري، حدا سوبر بروفيشنال. هذا الحدا ترك لنا 12 جثة ومشي. إذا تذكرتي أي تفصيل ولو صغير من آخر حديث إلك معه اتصلي فيني. بالوقت الحالي ضروري تضل حواليها. كيف يعني؟ بحرفية عالية. المهم تكون حذر وتراقب الوضع من بعيد لبعيد. لازم نشوفها ونسمعها. ما بقدر أمن عليها مع حدا غيرك. مكسيم، فهمت علي؟ أنا ما بقدر أبعت حدا غيرك لأن رح تفهم فورا شو القصة. كأنك عم تطلب مني راقب شريكتي. ايه مزبوط، بدي اياك انت بالذات لانك الوحيد اللي رح تثبت براءتها اذا كانت هيك. حاول تفهم علي، هذا مو اتهام، هاد تفتيش بسيط. واضح انك مخبي علي شي. ايه مخبي عليك، مو دائما مسموح نحكي كل شي. نفذ الأوامر.